كيف راح يتم إيقاظ الفاكهة؟ هذا واحد. اثنين، هل فعلا الفاكهة تعطيك هدية؟ ثلاثة، وهل لكل فاكهة تقنية ألتيميت تسويها تقنية خاصة ومدمرة؟ هذه كلها راح نحاول نجاوبها لكم في حلقة اليوم عن الباراميسيا. السلام عليكم ورجعنا لكم في الحلقة الثانية من شرح فواكه الشيطان، واليوم راح نتكلم بالتفصيل عن فاكهة الباراميسيا. الباراميسيا أو الباراميثيا أو الباراميسيا كلها هي الفاكهة نفسها. تعريفها: كل فاكهة تعطيك قوة، لا تحولك إلى مخلوق ولا تحولك إلى عنصر طبيعي سائل. هذه الباراميسيا، عشان كذا هي تعتبر من أوسع وأقوى التنوعات في مجال الفواكه. كل قوة لا تحولك إلى حيوان مخلوق أو إلى عنصر طبيعي سائل هي فاكهة باراميسيا. ومع التنوعات الكثيرة اللي يحملها هذا التصنيف، كثير من فواكه الباراميسيا تقع تحت واحد من ثلاث أنواع. يعني الباراميسيا تقسم إلى ثلاث أشياء: فواكه راح تعطيك القدرة على إنتاج قوة، فواكه تعطيك القدرة على تحكم بالمحيط حولك، وفواكه تعطيك القدرة على إنتاج شيء والتحكم فيه. بالمثال، فاكهة تعطيك قدرة على التحول إلى شيء غير عنصر طبيعي سائل، مثل فاكهة مستر 1 اللي يتحول إلى الحديد، أو فاكهة كاتاكوري عنصر سائل لكنه غير طبيعي، الموتشي. فاكهة تعطيك القدرة على التحكم بالمحيط اللي أنت فيه، مثل فاكهة لو. وفاكهة تعطيك القدرة على إنتاج شيء والتحكم فيه، مثل فاكهة فاندرديكن اللي يلمس الشيء ويوجهه، أو يسبح في المحيط لفاكهة سينيور اللي مع كيهوتي. لكن المصيبة الأدهى والأمر أن في فواكه ظهرت لا تقع تحت هذه التصانيف، وفي فواكه تعطي مستخدمها أكثر من نقطتين من هذه الأنواع. فمجال الباراميسيا مفتوح بشكل كبير. بيجيك تساؤل الحين في شخصيات نان كانون طلعت في أفلام أو مسلسلات أو أوفات قيل إنها لوجيا، لكنها تحولت إلى شيء سائل غير طبيعي. فليش صنفت إنها لوجيا بينما هي المفروض تعتبر باراميسيا؟ ورد إنها تعتبر ككانون سبيشال باراميسيا. قيل انها لوجيا لانها كانت فيلر، لكن هي سبيشال باراميسيا زي اللي طلع شخصية تتحول على سائل غير محدد، وشخصية تتحول على كاندي سيراب اللي هو اللي احنا نسميه القطر او الدبس او العسل، شيء قريب من كذا، وواحد يتحول على اوراق. فهذه كلها صنفت انها لوجيا بينما هي ليست لوجيا، سبيشال باراميسيا مثلهم مثل كاتاكوري. وهذا شيء صلحه الكاتب بعدين لما نسأل عن كاتاكوري كيف يعني تصنفت اللوجيا أن الشيء السائل الطبيعي، عنصر طبيعي سائل، فكيف كاتاكوري يعتبر لوجيا؟ فقال لا، هذا سبيشال باراميسيا وليس لوجيا. وفي فواكه تحول المحيط وتتحكم فيه وتحول الجسد. يعني مثلا فاكهة وابل اللي هو ياكل المحيط اللي حوله ويضمه إلى جسده ويحول جسده عليه، فهي قدرتين في فاكهة واحدة. طيب، شنو هي هدايا الفواكه أو البونص اللي يجيك من الفاكهة؟ الفاكهة تعتمد، فاكهة الباراميسيا، على تصنيفها إيه، نوعها، القوة اللي تعطيك إياها، وطريقة استخدامك. منها يتبين شنو البونص اللي راح تاخذه وشنو الإيقاظ. خلوني أشرحها لكم بفاكهة لو. فاكهة لو أوبينومي، معنى اسمها أوبريشن روم، اختصار لأوبريشن روم اللي هي غرفة العمليات. لكن هل هي فاكهة تعطي القدرة الطبية لكل من يستخدمها؟ لا. تصنيف فاكهة لو هي القدرة على أخذ شيء ووضع شيء مكانه خلال مكان معين، زي الأوبريشن روم يسوي قبة معينة داخلها كل شيء تحت تحكمه، بأخذ شيء ووضع شيء مكانه وتغيير الأماكن دون التأثير على الجسد الحقيقي. هذا اللي احنا شفناه سواه لا. لكن استخدام لاو لها كان استخدام طبي، فيعطيه القدرات الطبية.
اللي قبل لاو آخر مستخدم لها عرف كطبيب. ممكن هذا سبب تسميات أوبي اللي هي أوبريشنوم، لكن هي قدرتها التغيير. لاو ومن قبلهم من خلوها تصب في هذا المجال، مع أن هالشيء يتعارض مع الألتيميت حقها. الألتيميت حقها أنها تعطي الخلود لشخص معين بناء على حياة صاحبها، كأن أخذ حياته وشبابه وبدلها مع الشخص الآخر فأعطاه الخلود أو الشباب الدائم، وهي النقل. إيقاظك للفاكهة بناء على طبيعتك وطبيعتها في الغالب، لكن طبيعتها هو المسيطر أكثر. البونص حق الفاكهة والإيقاظ لها علاقة بالفاكهة زي ما قلت لكم. كمثال الفيدة قبل لا تأخذ فاكهتها اللي هي أملس أو زلق كانت سمينة، كانت مكتظة بالدهون، فأخذت الفاكهة تسمح لها بالانزلاق على كل شيء. فاكهتها خطيرة، لا الضربات الحادة وغير الحادة تستطيع إصابتها لها راح تنزلق من على جسمها. لكن لقدرة فاكهتها القوية هذه، الدهون أيضا انزلقت من جسمها فعاد جسمها سمبتيك، وهذا كأنه بونص أعطتها إياه الفاكهة. عندنا مثلا شجر تحول أي شخص يمسك إلى دمية، لكن كأن الفاكهة ثبتت عمرها في حيز واحد إنها ما تكبر. عندنا لوفي فاكهته تحول جسمه إلى مطاط، لكن ما علاقة هذا إنه ما يتألم. كون جسمك مطاط مو معناه إنك ما تتألم، المفروض إنك تتألم، ما لها علاقة. سواء أن الفاكهة معطته القدرة هذه إنه ما يتألم إذا ضربته بالهكي أو بمشاعر خاصة مثل قبضة الحب حقت قلب أو الغضب الخاصة بنامي، غير كذا ما يتألم. عندنا أيضا لاو اللي كان مريض والفاكهة ساعدته في الشفاء، مثل ما أملس طردت الدهون من جسم الفيدة، فأكيد الفاكهة دي ساعدت له بشكل معين، أو ممكن أنا غفلت عن طريقة شفاء له. فطبيعة الفاكهة تغير في البونص، فإحنا لازم نشوف شنو طبيعة الفاكهة وبناء عليها نعرف هل هالشخصية أخذت بونص ولا لا. شنو الغير طبيعي في الشخصية هذا ما يتناسب لا معه ولا مع فاكهته، فتعرف أنه هو البونص اللي جاه من الفاكهة. الحين نروح للإيقاظ وهو الأهم. كيف يتم الإيقاظ؟ الإيقاظ شفناه 3 أنواع. نوع كانون خرج من شخصيات كانون في القصة اللي هم كيهوتي وكاتاكوري، اللي هو تحويل المحيط حقه إلى المادة. كاتاكوري حولها إلى الموتشي المادة اللي يتحول لها، كيهوتي حولها إلى الخيوط المادة اللي هو يصدرها. فإذا هل أنت تصدر مادة أو تتحول إلى مادة ما لها علاقة بالإيقاظ، اثنينهم حولوا المحيط حقهم. هل الإيقاظ هو تحويل المحيط، يعني لوفي يحول محيطه إلى مطاط مثلا؟ لا، خرجت شخصيتين في أفلام لهم إيقاظ، والأفلام هذه كان كاتبها أودا، لكنها تعتبر نان كانون، مش في القصة نان كانون، لكن اللي كاتبها أودا. الشخصية الأولى جولد تسورو الإيقاظ حقه إن أي شيء يختلط مع الذهب حقه أو يلمسه بالذهب حقه يكون تحت الاستشعار فيعرف مكانه أيا كان. فتسورو وسع مدى إدراكه ومجال إدراكه بالإيقاظ حقه، مش إنه حول كل شيء إلى ذهب، لا، كل شيء مر عليه الذهب حقه أو المسه بالذهب حقه أو اختلط مع الذهب حقه فهو يعتبر تحت دائرة استشعاره، بدون لا يتعب نفسه باستخدام الهكي وبدون لا يجد نفسه بأنه تجاوز ليميت الفاكهة. النوع الثاني من الإيقاظ اللي هو عندنا الحين توسيع مدى الفاكهة، تحويل المحيط كامل والتحكم فيه دون لمسه، لأن أغلب اللي يحولون محيطهم لازم يلمسونه. في الإيقاظ بدون لمس، توسيع المدى بدون إنشاء قبة أو إنك تنوي، خلاص كل شيء بهالمدى بالإيقاظ تحتي. النوع الثالث بالنية اللي هو منه ستامبيدو، فيلم ستامبيدو، بوليتو، أعتقد اسمه سيلفا بوليتو أو بالت، كان أي شيء يراه يضيفه ضمن فاكهته لما يسوي لها الكومبايننج أو الجمع، خلاص هالشيء يفيدني باخذه، هالشيء يساعدني بدمجه بالنية، أي شيء أنويه أتخيله يندمج، هذا إيقاظ فاكهته بدون لا أأمره، فهذا إيقاظ فاكهته. فنجي هنا نقول إيقاظ فواكه الباراميسيا راح يكون 1 من 3: تحويلك للمحيط اللي حولك إلى المادة اللي تناسب فاكهتك، وهذا شيء يتناسب مع من يصدرون مواد معينة مثل الخيوط الموتشي اللي يحتاج أن محيطه يساعده في إصدار الأكثر منها. والنوع الثاني مثل جولد
اللي يحس انه لازم يكون مسيطر على كل شيء تحت قبضة يده، فهذا يوسع مدى فاكهته. او الشخص اللي قاتل بعزيمته، وانا وياه مثل سيلفر بولت، اللي خلاص اي شيء فيني بيجيني لا اراديا، فاكهتي بتكبر، كل ما احتجت ازيد قوة بزيد من المحيط بدون ان انوي، خلاص بدون لا اقول يعني تعال، مجرد ما يكون داخلي حاجة واشوف انه مناسب اني اكبر راح اكبر بفاكهتي، فاكهتها تتضخم لا نهائيا. فهنا نيجي نشوف ان استخدامك لايقاظ فاكهة الباراميسيا هو توسيع مداها، وهالشيء قد يكون بيفيدنا في اكوانه، لانه راح نشوف فواكه يعني مثلا يوستس كد في اخر حلقة جمع كل شيء حديد عشان يسوي القبضة حقته، وشفنا الجو كله انشحن بالمغناطيس. فهل هو وسع مدى تحكمه بالمغناطيس؟ هل هو يقدر يوسع نوع الاشياء اللي يجمعها بالمغناطيس، انها ما يكون فقط حديد، لا يقدر يجمع الخشب، يقدر يجمع اي شيء؟ او هل هو يحول الحيز حقه كله المغناطيس؟ ما يفيده انه يحول الحيز حقه كله المغناطيس، لا لازم يوسع المدى او يتحكم باي شيء، مو بلازم نوع معين اللي هو الحديد، لا اي شيء. هذا راح يكون ايقاظ يوستس كد. لوفي طيب هل يحول كل شيء الى مطاط؟ ما يفيده انه يحول كل شيء الى مطاط، لكن انه يوسع مدى تمدده، يوسع مدى صلابة المطاط حقه، انه يكون لا نهائي زي ما احنا شفنا في نايت مير لوفي. هذا اللي ايقاظ المفروض يكون حق لوفي من هالنمط، انه يكبر بدون لا تشحنه بهكي، انه يكبر بدون لا يشحن نفسه بظلال، يقدر يكبر ويصلب نفسه ويتحكم بطبيعة المطاط اللي هو فيه. لو الروم انه يقدر يتحكم باي شيء ويركب اي شيء بدون استخدام الروم. فاكهة لو خطيرة، ترى فاكهة لو في الباراميسيا في لها استثناءات. لوجيا المفروض ما تأثر عليه بالباراميسيا، لكن لو قدر ياخذ قلب سموكر وهو لوجيا، قدر يفصل في مونت وهي لوجيا بدون لا تكون فاكهتها لها رد في الموضوع. ففي فواكه خاصة، في فواكه لها قدرات خاصة. الباراميسيا ما أقدر أقول لك أي شيء كذا فهو باراميسيا، لا، تعريفها كل قوة لا تحولك إلى حيوان، ولا طبعا حيوان أي مخلوق، طيب، ولا تحولك إلى عنصر طبيعي سائل، فهي قوة باراميسيا. هل يوجد قوة باراميسيا ما منها فائدة قتالية؟ نعم، مثل فاكهة اللي أعتقد اسمها توكي توكي، اللي فاكهة الوقت اللي عند توكي، ما تفيدها قتاليا، سواء قفزاتها في الوقت قتاليا ما تفيدها. ففاكهة الباراميسيا هذا من أكبر عيوبها، أنها مش كلها مفيدة قتاليا مثل اللوجيا أو مثل الزون، لا متوسعة. وهذا أهم شيء، غلطتين لازم نركز عليهم في فاكهة الباراميسيا وإحنا نتابع الحدث هذا: الإيقاظ، 2 البونص، وهالشيء راح يعتمد على شخصية المستخدم ونمط الفاكهة، ممكن يتغير هذا الرأي في نصف الحدث لما تنكشف لنا الفواكه أكثر. الباراميسيا لسه ما خلصت منها، لا زال، لكن أبي أخلص اللوجيا زون وأجي أعطيكم الفروقات الفردية لفواكه الباراميسيا. فواكه باراميسيا خاصة راح نتكلم عنها بشكل مميز، مين ضد مين أقوى، لكن خلونا نخلص سلسلة الفواكه. في النهاية أتمنى الحلقة هذه نالت على رضاكم واستحسانكم، وقولوا معي سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. لا تنسوا الاشتراك في القناة، اللايك والشير، ونشوفكم على خير.